اولا السلام، اما بعد، من بعد ديك الشويه اللي درنا ومن بعد ما وريناكم كيفاش طيبوا بيضة ومن بعد ما سرقنا الوالدة هذيك المقله، الله يسمح لينا منها. اليوم غادي نديرو فيديو خفا زربا معكم هذا المشعكك ديال الكوهن عثمان، ومرحبا بكم في باربيكيو تريبر. واليوم غادي نهضروا على المكونات ديال البيضة. كيف تنعرفوا جميع، البيض فيه 10% ديال القشور ديال البيض، 60% ديال البيض ديال البيض، 30% ديال الصفر ديال البيض. دابا غادي نشوفوا القشور ديال البيض اللي فيه 5% مجموعة فيها البروتينات، مغنيسيوم، فوسفور وشي بركة ديال شي معادن واحدة اخرى، وفيها عاوتاني حتى 95% ديال الكربونات ديال الكالسيوم، وكتكون من 7000 حتى ل 17000 ديال المسامات. تبارك الله. اما واحد سيدنا البيض ديال البيض فيه 90% كاملة غير ديال الماء، وفيه واحد 10% ديال البروتينات وشي معادن بحال الصوديوم، بوتاسيوم، مغنيسيوم والكالسيوم. عاوتاني فيه فيتامين B، B2 و B3. وتنقدم لكم واحد سيدي مولاي صفر اللي فيه 50% ديال الماء و33% ديال الدهون و16% ديال البروتين، وفيه شي معادن بحال الحديد، الزنك، فوسفور، كالسيوم، وفيه فيتامينات بحال A، D و E و K. البيض المسلوق فيه من 70 حتى ل 78 كيلو كالوري. البيض الخضر فيه 70 كيلو كالوري، وإلا طيبتيه فيه 90 كيلو كالوري. سيدي بالصحة، الله يخلف على من الفقر ويعطي الصحة اللي ضرب الشدق. نتشوفوا.